مرحبا بكم على قناة مراد تاك على اليوتيوب. اليوم ارتأيت أن ندير لكم فيديو عن طريقة فتح صفحة على الفيسبوك. Alors اول حاجة تعلموها toujours باللي كاينه page تاعي sur فيسبوك www.facebook.com/muradtech.youtube كما تشوفوا فيها الان اسفل الشاشة. Alors اول حاجة نديروها نروحوا لاي page في الانترنت والا في الفيسبوك، سمحوا لي. على سبيل المثال رحت la page تاعي هنايا مراد تاك sur فيسبوك، يخرج لكم le bouton vert هدايا créer une page. لا كان الفيسبوك تاعك باللغة الفرنسية bien sûr، لا كان الفيسبوك تاعك باللغة العربية قم بفتح صفحة والا افتح صفحة. لا كان الفيسبوك تاعك باللغة الانجليزية يخرج لك create a page. نكليكيو على créer une page. Alors créer une page لازم تعلموا بلي la méthode هذه راهي la méthode تاع 2015 2016. قادرين après 2016 2017 يبدلوا la méthode، الفيديو هذا يعود غير صالح، لكن لحد الان 2015 2016 كاملة الفيديو هذا يمشي لكم بصورة عادية. Alors هنا كي تكليكيو على créer une page تجيكم هديه lieu commercial, entreprise, marque de produit, cause de communauté, divertissement, artiste, groupe ou personnalité publique. هنا راكم في نقطة حساسة ونقطة جد جد مهمة في الحياة تاع la page تاعكم. واش معناها؟ معناها باللي لازم هنايا تخير بدقة la spécialité والى المجال المتخصصة فيه la page تاعك. على سبيل المثال اذا كنت حاب تحل page عندها علاقة بحانوت تاعك والى الشركة تاعك، لازم عليك تخير local ou bien lieu commercial. هذه لكان تحب تحل une page نتاعي على جال produit والا une marque، عندك سلعه تبيع فيها والا عندك منتوج تقدم فيه للمستهلك، تخير marque ou bien produit. لكن la page تاعك راح تكون عليك نتايا كانسان والا على artiste والا فنان والا مخرج والا شاعر والا مغني والا اي شخصية والا مخرج فيديوهات تاع يوتيوب كيما راني ندير انا دركا، تخير artiste, groupe ou bien une personnalité publique. لكن la page تاعك، وهذه حاجة اخيرا، لكن la page تاعك نتايا juste حاب تحلها pour amuser باش تلعب والا باش تلم des fans et tout، normal تروح وين كاين cause ou bien communauté وتخيرها. كي تكليكي نتايا على هادي والا هادي والا هادي تحل لكم، يقول لك هنا الفيسبوك rejoignez-vous supporters sur Facebook le nom de la cause ou bien de la communauté. هنا تكتب له اسم la page تاعك. على سبيل المثال نكتبوا له مراد تك 3 والا مراد تك 2 23 نديروها سيدي. هيا مراد تك. Alors كي نكتبوا له حنا كتبناو la page تاعنا بشريطه الفيسبوك ما يخليكش تكثر من les majuscules، معناها il faut pas تكثر les majuscules ياسر، وحاول ما تكثرش الرموز، تكتب له اسم واضح واسم قصير باش المستخدم ما يتعبش فيه. نديروا له démarrer. كيما تكليكي على démarrer الفيسبوك راح ياناليزي الاسم تاعك ويكريك directement espace spécial pour la page فيسبوك تاعك. Très bien. هنا قال لك paramétrer مراد تك 23. هنا قال لك عملنا les paramètres تاع la page تاعك اللي سميتها مراد تك 23. هنا تكتب له en quelques lignes résumer le but de votre page. تكتب له هنايا الهدف من la page تاعك وعلاش la page تاعك كريتها، ولازم تعلموا bien بلي راكم تنجموا تينيوريو passer l'étape، معناها ما ديروهاش l'étape هذيا، mais هذه l'étape جد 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 مهمة، لانه la page تاعك هنا عقد ما تعمرها وعقد ما تكتب فيها description ومعلومات اضافية la page تاعك راح تنجح في فيسبوك وتجيب المعجبين. على سبيل المثال نكتبوا له مراد تك est une personne، ولا نكتبوها بالعربية باش الاغلبية يفهموا. Donc مراد تك مخرج فيديوهات، سمحوا لي ال clavier تاعي، مخرج فيديوهات على اليوتيوب ومصمم مواقع انترنت ومصمم جرافيك. هنا كتبت له شرح قصير عليا انا، بحيث انا اللي سميت la page عليا، تسمى la page عليا حتكون عليا انا. انت كي دير page على سبيل المثال حتكري فيها un produit والا pour amuser par exemple page حديرها spéciale les supporters تاع البارسا ولا الريال، تكتب له هنايا la page هذيا راهي pour les supporters تاع البارسا ولا الريال، نتناقشوا فيها ونتبادلوا فيها مختلف الاخبار. انا قال لك اكتب لي entrez une adresse pour votre page. في l'adresse هذه حاول تكتب نفس الاسم تاع la page كما كتبت انايا مراد تك 23. لازم تكتب له نفس الاسم تاعها من الفوق de préférence، وما ديرش des espaces، معناها l'espace ممنوعة. هنا نكتب له le site web، الموقع الانترنت par exemple اللي راك حاب ت présenter في la page هذيك باش يكون موقع officiel. كيما انا كتبت له perfecto.com، le site de la musique algérienne، معناها site هذاك perfecto.com موقع للموسيقى والاخبار والفيديوهات الجزائريه. ونديروا له enregistrer les informations. الفيسبوك directement عجبك la deuxième étape اللي هي ال photo de profil. هنا تحط له une photo de profil، نخيل له على سبيل المثال انايا photo de profil normal، نخيل له une photo par exemple، نخيلوا la photo هذه. الفيسبوك قاعد يبعث في la photo، après ما يكمل la photo هنا ال bouton يقول لك suivant، ونديروا له suivant. هنا c'est bon، la page تاعك هنا راهي كملت وراك خدمتي la page تاعك، دير له passer à l'étape suivante، والا تحطوا la page تاعك دير له ajouter aux favoris، تعود تخرج لك تحت les messages وين كاين l'événement هذيك باش تدخل لها بصورة سريعة. Alors هنا خرجت لك la dernière étape، l'étape numéro 4. قبل ما تروح la page تاعك تقول له هنايا l'inclure plutôt les lieux، la page تاعك هذيا اللي من راهي موجهة. ان كنتي la page تاعك موجهة لجميع العالم ما تكتب والو، خلاها vide. لكن كانت موجهة par exemple كيما انايا l'Algérie، نكتبوا له Algérie ونديروا له enregistrer. وكيف كيف لا كان la page تاعك موجهة للرجال والا للنساء، تخيلوا هنا homme ou bien femme و c'est bon، راك كريتي une page فيسبوك و la page هذيك تاعك هاي ويني بتصميم جديد، parce que الفيسبوك غادي يبدل à chaque fois التصميمات تاع les pages. C'est tout، هذه هي الحكاية. راك عملتي دركا une page. نجمو تجيو هنايا alors fermer هذه toujours ديرولها. هنا حابين نعطي لكم فيسبوك les étapes exactes واش تبعوا باش تنجحوا la page تاعك. ديروا تكتبوا هنايا مراد تك كالعادة، وديروا لي un petit j'aime، والا تكونتاكتوني في la page تاعنا officielle www.facebook.com/moradtech كما تشوفوا فيها الان. الى اللقاء.